يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثامن والعشرون من كتابي عبد الغفور وعبد الحكيم. وصلنا في درس السابق إلى قول ابن الحاجب وديع، يعني الكلمة لفظ وديع. ما معنى الوضع لغة واصطلاحا؟ الوضع في اللغة، انظروا إلى مولا جامع. الوضع تخصيص شيء بشيء، تخصيص الدال بالمدلول، بحيث متى أطلق أو أحس الشيء الأول، متى ذكر أو أحس الشيء الأول وهو الدال، فهم منه من الشيء الأول الشيء الثاني وهو المدلول. قال مولانا جامي تخصيص شيء بشيء، ولم يقل تخصيص لفظ بمعنى، ولم يقل هكذا إشارة إلى تعميم الوضع، يعني كي يشمل تعريف الوضع اللفظي وغير لفظي. لو قال تخصيص اللفظ بمعنى لم يدخل في هذا التعريف الوضع غير اللفظي. أما إذا قال تخصيص الشيء بشيء، سواء كان الشيء الأول لفظا أو غير لفظي. الوضع تخصيص الشيء بشيء. مفهوم؟ نعم سلام. هل فهمتم لما قال تخصيص الشيء ولم يقل تخصيص اللفظ؟ يعني فائدته الإشارة إلى تعميم الوضع لللفظي وغير اللفظي، بحيث متى أطلق أو أحس الشيء الأول. قال متى أطلق. الإطلاق الذكر، يعني متى أطلق، متى ذكر الشيء الأول أو أحس الشيء الأول. أحس عام، سواء كان ذلك الحس بالذكر أو بغير الذكر. الحس يمكن أن يكون بالسمع وبالبصر وباللمس وبالشم وبغيره، يعني الحس ما يحصل من الحواس خمس الظاهرة. الإطلاق هو خصوص الذكر. متى أطلق أو أحس، إذا كان أحس عاما لم يبقى للذكر أطلق فائدته. لئلا يبقى لفظ أطلق بلا فائدة نقول في أحس تجريد، يعني نقول المراد بالحس هنا الحس بغير الذكر. نخص حس بغير حس الذكر، بغير حس السمع، كي يبقى لقوله أطلق فائدة. نعم فهمنا أن بتخصيص أحس، بتخصيص الإحساس بغير حس السمع، وبتجريد إحساس عن حس السمع، لم يبقى أطلق زائدة. لما قال هكذا؟
لِمَنْ لَمْ يَكْتَفِي Mevlana Cami بِقَوْلِهِ بِحَيْثُ مَتَى أُحِسَّ الشَّيْءُ الْأَوَّلُ فِيهِمَ مِنْهُ الشَّيْءُ الثَّانِي لَوْ قَالَ أُحِسَّ الشَّيْءُ الْأَوَّلُ لَكَانَ شَامِلًا لِحِسِّ السَّمْعِ لِحِسِّ بِالذِّكْرِ أَيْضًا لِمَنْ لَمْ يَقُلْ هَكَذَا مَعَ أَنَّهُ أَخْسَرُ لم يقل هكذا للإشارة إلى كلا الوضعين اللفظي وغير لفظي كما قال تخصيص الشيء بالشيء بلفظ الشيء كما أشار بلفظ الشيء إلى التعميم لم يكتفي بأحس بل ذكر قبله أطلق ثم قال أو أحس إشارة إلى كلا قسمي الوضعي اللفظي وغير لفظي بحيث متى أطلق أو أحس الشيء الأول فهم منه الشيء الثاني يعترض بحسب الظاهر على هذا التعريف يعني يعترض على هذا التعريف يرد الاعتراض على هذا التعريف بأنه يمكن أن يطلق الدال مثلا أقول زيد جاء زيد وأنتم لا تعلمون بوضع زيد لشخص معين يعني لا علم لكم بوضع زيد لذلك الشخص إذا لم يكن لكم علم بوضع لفظ زيد يطلق زيد متى أطلق يطلق زيد ويحس ولم يفهم منه الشيء الثاني ولم يفهم منه الشيء الثاني مفهوم؟ نعم. هذا اعتراض والاعتراض الآخر أنا أقول زيد بصوت خفي إذا لم تسمعوا ذلك اللفظ مني يعني أطلقته ولما سمعتم ذلك اللفظ لم يفهم منه الشيء الثاني وهنا التعميم حيث قال أتى بمتى الدالة على العموم متى أطلق فهم الشيء الثاني مع أنه إذا أطلق ولم يسمع لم يفهم منه الشيء الثاني مفهوم؟ نعم. نقول هنا حذف يعني من قبيل حذف العاطف والمعطوف متى أطلق وسمع هنا محذوف حذف حرف العطف مع المعطوف القرينة على هذا الجزاء متى أطلق فهم منه الشيء الثاني لأن فهم الشيء الثاني يترتب على السماع لا على مجرد الإطلاق بقرينة فهم منه الشيء الثاني بقرينة هذا الجزاء نعلم أن بعد أطلق وسمع محذوف مفهوم؟ نعم. بحيث متى أطلق وسمع إذا قلت جاء زيد أطلقته وسمع من طرفكم يعني سمعتم ولكن لم تعلموا أن زيدا ودع لأي معنى لأي شخص إذن لا يفهم الشيء الثاني أيضا لدفع هذا الاعتراض نقول
متى أطلق شيء الأول وسمع أو أحس الشيء الأول بغير الإطلاق. لمن نقول هكذا؟ لئلا يبقى أطلقا زائدة، أو أحس بغير الإطلاق وعلم ذلك فهم منه الشيء الثاني للعالم بالوضع. هنا قيد للعالم بالوضع محذوف. خلاصة الكلام نقول متى أطلق والسمع محذوف، أو أحس بغير السمع بغير حس السمع كي لا يبقى أطلقا زائدة، فهم منه الشيء الثاني للعالم بالوضع كي لا يرد الاعتراض بأن زيدا ذكر وسمع ولم يفهم منه الشيء الثاني. من طرف من؟ من طرف السامع الذي لا يعلم وضع زيد لذلك المعنى بخصوصه. إذا قلنا متى أطلق وسمع أو أحس بغير حس السمع فهم منه الشيء الثاني للعالم بالوضع لم يبقى في هذا التعريف شيء، لا زيادة أطلق ولا تكرار ولا اللفظ الموضوع الذي يعني ولم يعترض بوضع اللفظ الذي ذكر وسمع ولكن ليس للسامع العلم بوضع ذلك اللفظ لذلك المعنى. لا يرد بهذا على تعريف الوضع، بأن تعريف الوضع لا يشمل هذا، لا يعترض هذا أيضا، لأن نقول المراد بالإطلاق الإطلاق مع السمع، وبالحس الحس بغير السمع. فهم منه الشيء الثاني ليس هذا الفهم لمطلق السامع بل لسامع العالم بذلك الوضع. مفهوم إن شاء الله. انظروا إلى عبد الغفور قوله الوضع في اللغة جعل الشيء في حيز. الوضع في اللغة جعل شيء في حيز، يعني جعل جسم في محل. مفهوم؟ إذا كان الوضع في اللغة هكذا، هل بين الوضع اللغوي وبين الوضع الإصلاحي ووضع اللفظي للمعنى هل بينهما مناسبة؟ نعم. فكأن الواضع بتعيينه اللفظ للمعنى، يعني فكأن الواضع بسبب تعيينه اللفظ للمعنى يجعل المعنى حيزا لللفظ، يعني burada جعل الشيء في الحيز اعتباري موجود ولكن اعتباري. إذن المناسبة بين المعنى اللغوي وهو جعل الشيء في حيزين وبين المعنى الإصلاحي وهو جعل اللفظ تعيين اللفظ للمعنى المناسبة بينهما موجودة. لما؟ لأن الواضع بتعيينه اللفظ للمعنى كأنه جعل المعنى
حيزا للدال لللفظ الدال له. الوضع في اللغة جعل الشيء في حيز فكأن الوادع بتعيينه يجعل المعنى حيزا لللفظ. يعني المعنى حيز لللفظ تحيزا اعتباريا لا حقيقيا. انظروا إلى عبد الحكيم قال أبو الغفر فكأن الوادع بتعيينه يجعل المعنى حيزا لللفظ. كيف يكون هكذا؟ يعني كيف يكون الوادع بسبب تعيينه يجعل اللفظ حيزا لللفظ، يجعل المعنى حيزا لللفظ، إذ بذلك تعيين، يعني بتعيين الوادع اللفظ لذلك المعنى يستقر اللفظ في ذلك المعنى الموضوع له، ولا يتجاوز اللفظ عنه عن ذلك المعنى إلا بقرينة، يعني إلا بقرينة مانعة عن إرادة ذلك المعنى. يعني إذا لم تكن قرينة لا ينقل ذلك اللفظ من ذلك المعنى إلى معنى آخر، كاستقرار الشيء في الحيز، كاستقرار الجسم في الحيز. إذا تحيز هذا الجسم في ذلك المحل، كما لا ينقل من ذلك المحل إلى محل آخر إلا بواسطة الشيء بدخل الخارجي، كذلك اللفظ إذا وضع لمعنى لا ينقل من ذلك المعنى إلى معنى آخر إلا بداخل الخارجي وهو القرينة، إلا بالقرينة. مثلا رأيت أسدا في الحمام، أسد وضع يعني جعل عين لمعنى معين وهو الحيوان المفترس. استقر لفظ الأسد في الحيوان المفترس بحيث لا ينقل منه ولا يتجاوز عنه إلا بقرينة مانعة عن إرادة الحيوان المفترس وهو في الحمام أو يرمي. مفهوم؟ يعني بين اللفظ الموضوع للمعنى وبين وضع الشيء في حيز مناسبة. أي شيء تلك المناسبة؟ المناسبة كما أن ذلك الجسم لا ينقل ولا يتجاوز عن ذلك المحل إلا بدخل خارجي، كذلك اللفظ الموضوع لمعنى لا يتجاوز من ذلك المعنى إلا بدخل خارجي وهو القرينة. في مطلق الاستقرار وفي مطلق عدم التجاوز شبه وضع اللفظ للمعنى بجعل جسم في حيز. مفهوم؟ نعم صحيح. انظروا إلى مولانا جامع الوضع تخصيص شيء بشيء، تخصيص شيء بشيء. هنا التفصيل طويل ولكن نكتفي بتفصيل موجز. اللفظ الموضوع إن لوحظ بعينه بخصوصه يكون الوضع شخصيا بلا ملاحظة المعنى. مثلا اللفظ الموضوع مثل زيد، إذا أردنا أن ندع زيدا لمعنى نلاحظ زيدا بأي شيء؟ بخصوص زاء وياء ودال وحركاتها وسكناتها. إذا لوحظ لفظ زيد بخصوصه يكون هذا الوضع شخصيا. ما معنى كون الوضع شخصيا؟ أن الموضوع لوحظ بخصوصه. وإذا أردنا أن ندع
dariben limanen nulahizu dariben bima kana ala failin. Ma kana ala failin şamilun li daribin ve emsalihi. İzen luhize daribun bi emrin a'amme minhu. Feyekunu hazel ved'u ved'an nev'iyyen. Ved'an nev'iyyen. Haza şey'un ahir. المعنى الذي يودع له اللفظ المعنى الذي يودع له اللفظ إن لاحظناه بخصوصه يكون الوضع شخصيا يعني يكون آلة الوضع شخصيا والموضوع له شخصيا وإن لاحظناه بأمر أعم منه يكون الوضع عاما والموضوع له خاصة. إذا لاحظنا المعنى المخصوص بخصوصه يكون الوضع خاصا والموضوع له خاصا. المراد بالوضع آلة الوضع. وإذا لاحظنا المعنى الكلي بعمومه يكون الوضع عاما والموضوع له عاما. إذا لاحظنا المعنى المخصوص بأمر عام يكون الوضع عاما والموضوع له خاصا. إذا لاحظنا الأمر العام بأمر أخص يكون الوضع خاصا والموضوع له عاما. هذا القسم ليس بموجود. معقول ولكن ليس بموجود في الواقع في الخارج. إذا فهمنا هذا التفصيل بالإيجاز نرجع إلى أبو الغفر وأبو الحكيم. أبو الغفر وأبو الحكيم يبحث عن الوضع الشخصي والنوعي أو عن الوضع العام والموضوع له العام والخاص والعام يبحث عن أيهما عن كليهما أو عن واحد منهما. تخصيص شيء ملحوظ بخصوصه هذا من جهة اللفظ. إذا كان تخصيص الشيء ملحوظ بخصوصه يكون الوضع شخصيا. لا نبحث عن معنى. نحن نتكلم على لفظ الموضوع أو بعمومه يعني تخصيص الشيء ملحوظ بعمومه كتخصيص المفردات كتخصيص الضارب. إذا أردنا تخصيص الضارب لمعنى نلاحظ ضاربا بما كان على فعل والمركبات نلاحظ زيد قائم بما كان مركبا من مبتدأ وخبر. نلاحظ ضرب زيد بما كان مركبا من فعل وفعل. ما كان مركبا من فعل وفعل يشمل ضرب زيد وغيره. ما كان مركبا من مبتدأ وخبر يشمل زيد قائم وغيره. إذن تخصيص الشيء ملحوظ بخصوصه فيه إشارة إلى الوضع الشخصي أو بعمومه فيه إشارة إلى الوضع النوعي. بعمومه مثل أي شيء كهيئة المفردات والمركبات. نلاحظ هيئة ضارب بما كان على فاعل. نلاحظ هيئة ضرب زيد بما كان مركب من فعل وفاعل. مفهوم؟ نعم. بشيء قوله بشيء متن اكتب في أوله قوله. تخصيص الشيء بالشيء هذا الشيء هو الموضوع له والمعنى سواء كان ذلك الشيء ذلك المعنى ملحوظا بخصوصه إذن يكون الوضع خاصا والموضوع له خاصا أو بعمومه ملحوظا بعمومه
يكون الوضع عاما والموضوع له عاما. مفهوم؟ نعم سلام. إذا كان الشيء الموضوع له خاصا ملحوظا بأمر أعم يكون الوضع عاما والموضوع له خاصا. إذا كان الموضوع له أعم ملحوظا بأمر خاص هذا ليس بموجود. يعني أشار عبد الغفور إلى الوضع العام والموضوع له عام وإلى الوضع الخاص والموضوع له خاص. مفهوم؟ أقول لحسان جاء جسان. لما أقول هكذا؟ خطأ بظن أن الموضوع له جسن، معنى الموضوع له هو الحسن. هل يدخل جسن في تعريف الوضع أم لا؟ يقول ولا يدخل في الموضوع، يعني ولا يدخل في الموضوع في تعريف الموضوع المحرف. محرف هو الجسن. الجسن لا يدخل في تعريف اللفظ الموضوعي. لما؟ لأن المحرف الأول يعني الشخص الذي حرفه أولا، مثلا نفرض أني أولا غيرت حسن بجسد، لأن المحرف الأول لم يقصد جعله لمعنى هنا ساقط. ما قصدت جعل جسد لمعنى لذات المشخص، ما قصدت هكذا، بل قصد المعنى به، يعني قصدت ذلك الشخص المعين به بالجسد بتوهم أنه مجعول له، يعني بتوهم أن جسد مجعول من طرف الوضع لذلك المعنى. هكذا وهمت واستعملت لفظ الجسد في ذلك المعنى، وإلا فلفظ الجسد لم يجعل لذلك المعنى من طرف المحرف الأول. الموضوع هو اللفظ، هو الشيء الموضوع لمعنى معين. موضوع اللفظ المحرف جسد لم يجعل ولم يوضع لمعنى، لم يجعل ولم يوضع لمعنى، بل قصد المعنى منه بتوهم أنه جعل له مع أنه لم يجعل له. مفهوم إن شاء الله؟ ولا يدخل في الموضوع المحرف. المحرف فاعل ولا يدخل في عبارة الحرف. لا، خطأ، غلط. ولا في عبارة أيضا هكذا غلط. ولا يدخل في الموضوع المحرف لأن المحرف الأول لم يقصد جعله لمعنى، بل قصد المعنى به بتوهم أنه مجعول له. مفهوم إن شاء الله؟ انظر إلى عبد الحكيم بشيء، تخصيص الشيء ملحوظ بخصوصه. اللفظ كيف يكون ملحوظا بخصوصه؟ بأن يلاحظ بخصوص جوهره وهيئته. بأن يلاحظ بخصوص جوهره وهيئته، يعني بأن يلاحظ لفظ زيد مثلا بخصوص جوهره، يعني بخصوص حروفه وهيئته، يعني حركاته وسكناته. ملحوظ بخصوصه أو بعمومه. قوله أو بعمومه، قوله موجود أو بعمومه، يعني اكتب قوله أو بعمومه. كيف يكون المعنى ملحوظا بعمومه؟
بأن يلاحظ بأمر أعم يشمله وغيره بأن يلاحظ بأمر أعم يشمله وغيره بأن يلاحظ واضع ذلك اللفظ الموضوع بأمر أعم يشمله وغيره مثلا يلاحظ ضاربا بما كان على فاعل ما كان على فاعل يشمل الضارب وغيره ويلاحظ ضرب زيد بما كان مركبا من فعل وفاعل يشمل ضرب زيد ونسر زيد وقام عمرو أيضا مفهوم؟ وكذا الحال في جانب هذا الحال في جانب الموضوع وكذا الحال في جانب الموضوع له وكذا الحال في جانب الموضوع له الحال في جانب الموضوع له كذا يعني الموضوع له نلاحظ بأمر أخص من بخصوصه أو بعمومه قول انظر إلى عبد الغفور بشيء سواء كان ملحوظا بخصوصه أو بعمومه على ما قال عبد الغفور يحصل 4 احتمالات احتمالا من جهة الموضوع واحتمالا من جهة الموضوع له فها هنا احتمالات 4 أن يلاحظهما بخصوصهما أن يلاحظ الموضوع والموضوع له بخصوصهما كما في الأعلام زيد يلاحظ بخصوصه معناه ذات مشخص يلاحظ بخصوصه وأسماء الأجناس عندكم أسماء الإشارة أسماء الأجناس رجل لفظ يلاحظ بخصوصه أسد يلاحظ بخصوصه ومعناه حيوان مفترس يلاحظ بخصوصه أو يلاحظ الموضوع بخصوصه مثل هذا مثل هو مثل الذي والموضوع له بعمومه موضوع له هو ذات تقدم ذكره ذات تقدم الذكر يشمل زيدا وغيره هذا يلاحظ بخصوصه ومعناه يلاحظ بالمفرد المذكر المشار إليه بالإشارة الحسية الذي لحظ بخصوصه ومعناه لحظ بما نسب إليه الصلة كما في المضمرات كما قلنا والمبهمات المراد من المبهمات الأسماء الإشارة والموصولات أو عكس ذلك أو عكس ذلك يعني أو يلاحظ الموضوع بخصوصه والموضوع له بعمومه أو عكس ذلك يعني الموضوع بعمومه والموضوع له كما في المشتقات والمركبات كما في المشتقات ضاربون لحظ بما كان على فاعل موضوع بعمومه موضوع له ذات ثبت له الدار هم الحزن بخصوصه مفهوم؟ بقي احتمال رابع وأما الاحتمال الرابع وهو أن يلاحظهما بعمومهما يعني أن يلاحظ اللفظ بعمومه والمعنى بعمومه فغير متحققين هذا غير متحققين غير موجودين هكذا قال النحاة ولكن يقول أبو الغفور أقول ولعل المنوية من هذا القبيل ولعل المنوية يعني اللفظ المنوي من هذا القبيل
يعني من قبيل الموضوع بخصوصه من قبيل موضوع الملحوظ بخصوصه والموضوع له الملحوظ بعمومه على ما عرفت من تحقيقه كما عرفت من تحقيقه فيما سبق. نقول هنا هكذا: زيد ضرب. الموضوع هنا المنوي في ضرب. أي شيء؟ المنوي في ضرب. مفهوم؟ المنوي في ضرب يلاحظ بأي شيء؟ ما هو كالجزء من الفعل الموضوع لأفراد الغائب أو من هنا أو المخاطب مثل إدريب أو المتكلم مثل أضرب. نلاحظ الموضوع المنوي ما كان كالجزء من الفعل الموضوع لأفراد الغائب أو المخاطب أو المتكلم. الموضوع ما هو كالجزء من الفعل الموضوع لأفراد الغائب. مثلا هذا الموضوع ملحوظ بعمومه؟ نعم ملحوظ بأي شيء؟ ما كان كالجزء من الفعل الموضوع لأفراد الغائب. هذا أمر عام. المنوي لحظ بهذا الأمر العام. مفهوم؟ ودع لأي شيء؟ ودع لأفراد الغائب. الغائب أفراد الغائب ما تقدم ذكره. أفراد المخاطب ما يتوجه إلى الخطاب. أفراد المتكلم ما يحكي عن نفسه. إذن المعنى ملحوظ بأمر عام. مثلا أفراد الغائب ملحوظ بما تقدم ذكره. ما تقدم ذكره يشمل ذلك الموضوع له وغيره. ما يتوجه إلى الخطاب يشمل ذلك المخاطب وغيره. ما يحكي عن نفسه يشمل ذلك المتكلم وغيره أيضا. إذن المنوي ملحوظ بعمومه، يعني موضوع ملحوظ بعمومه، موضوع له ملحوظ بعمومه أيضا. ولا يدخل في الموضوع المحرف لأن المحرف الأول لم يقصد جعله لمعنى بل قصد المعنى به بتوهم أنه مجعول له. مفهوم؟ انظر إلى عبد الحكيم بالتوهم أنه مجعول له. لما يتوهم هكذا؟ مثلا أنا توهمت أن جسان عين لذلك الشخص المعين، هكذا توهمت. لما أتوهم هكذا؟ لمشابهة المحرف الموضوع لذلك المعنى. الموضوع لذلك المعنى هو حسن. جسان يشبه الحسن. لهذه المشابهات أتوهم أو توهمت أن الموضوع لذلك المعنى هو الجسن، مع أن الجسن ليس بموضوع له. مفهوم؟ فلا حاجة إلى تسريح، يعني إذا كان الأمر هكذا، يعني إذا لم يدخل المحرف في تعريف الموضوع فلا حاجة، يعني فلا حاجة إلى إخراج المحرف إلى تسريح بقيد التواطؤ، يعني إلى زيادة قيد التواطؤ. لا حاجة إلى زيادة قيد التواطؤ. ما معنى التواطؤ؟ توافق أهل اللسان لاستعمال ذلك المعنى. فلا حاجة إلى التسريح بقيد التواطؤ. الحاجة إلى هذا القيد لإخراج المحرفات، يعني لإخراج المحرفات من تعريف الوضع، من تعريف الموضوع، كما في الردي، كما فعل الردي هكذا. يعني
انظروا إلي كأن بعض النحاة يقولون لإخراج المحرف تخصيص شيء بشيء بحيث متى أطلق وحس الشيء الأول فهم منه الشيء الثاني ليدل عليه بالتواطؤ ليدل عليه يعني ليدل ذلك اللفظ على ذلك المعنى بالتواطؤ بتوافق أهل اللسان. إذن خرج المحرف. لما؟ لأن توافق أهل اللسان ليس موجود هنا، بل استعمله شخص واحد ذلك اللفظ لذلك المعنى خطأ. إذا زيد قيد التواطؤ بعد تعريف الودع يخرج المحرف من تعريف الودع. مفهوم؟ مفهوم. ولكن إذا قلنا المحرف لم يجعل ذلك اللفظ لذلك المعنى إذا لم يكن في المحرف تخصيص شيء بشيء. التخصيص ليس بموجود فيه، بل قصد المعنى من ذلك اللفظ ولم يجعل ذلك اللفظ لذلك المعنى ولم يخصص له. إذا قلنا في المحرف التخصيص ليس بموجود، ليس في المحرف التخصيص والجعل والودع، لا حاجة إلى إخراجه بقيد التواطؤ، بل يخرج من تعريف الودع بتخصيص الشيء بشيء. ليس في المحرف تخصيص الشيء بالشيء، بل قصد الشيء من الشيء خطأ. مفهوم؟ فلا حاجة إلى التصريح بقيد التواطؤ. تفكروا، يقول فلا حاجة إلى التصريح بقيد التواطؤ. قيد التواطؤ ملحوظ في حد ذاته، ولكن لا حاجة إلى تصريحه، لا حاجة لإخراج المحرفات. لإخراج المحرفات لا حاجة إلى تصريحه. لما؟ لأن المحرفات يخرج من التعريف بتخصيص شيء للشيء بشيء، ليس في تخصيص. قيد التواطؤ كما في الردي. في الردي قيد التواطؤ موجود، ذكر الردي في التعريف الودع قيد التواطؤ، ولكن لا حاجة إلى التصريح به لإخراج المحرفات. لما؟ لأن المحرفات تخرج من التعريف بقيد تخصيص الشيء بالشيء، ليس في المحرفات التخصيص. لمشابهة المحرف الموضوع بذلك، عندكم بذلك معنى بدلوه باللام. اكتبوا لمشابهته. قوله بالتوهم أنه مجعول له، هذا متن. هذا متن. قوله، اكتبوا قوله بالتوهم أنه مجعول له لمشابهته. لام موجود. لمشابهة المحرف الموضوع بذلك المعنى خطأ لذلك المعنى، فلا حاجة إلى التصريح بقيد التواطؤ. معنى التواطؤ توافق أهل اللسان على استعمال ذلك اللفظ لذلك المعنى لإخراج المحرفات. تواطؤ كما في الردي. مفهوم إن شاء الله. انظروا إلى عبد الغفور. هنا اعتراض مشهور يرد بحسب الظاهر على تعريف الودع، ولكن في الحقيقة الاعتراض لا يرد. نقف هنا، يكفي درس. نعم فليكفي. يعني وصلنا في عبد الغفور إلى قوله إن قلت إن كانت الباء داخلة على المكسور. نقف هنا إن شاء الله. وفي الدرس الآتي إن شاء الله إلى قوله بحيث.
يمكن أن يكون كسن. نتفكر في الدرس الآتي إن شاء الله. إن قلت إن كانت الباء داخلة على المقصور. هذا الدرس سهل نقرأ. نعم ندم. إن قلت إن كانت الباء داخلة على المقصور. إن كانت الباء داخلة على المقصور. إذا كان داخلا على المقصور يكون المعنى تخصيص الشيء بشيء. ما معناه؟ يعني ذلك المعنى خاص بذلك اللفظ. إذن خرج عنه وضع المرادف. وضع الفاظ المرادفة يخرج. لما؟ لأن ذلك المعنى لا يخص أحد المرادفين بل يوجد معهما جميعا لعدم انحصار معناه في واحد من المترادفين. يعني المترادفين أتى به تثنية لأن أقل الترادف يكون باللفظين لوجوده في كليهما، يعني لوجود ذلك المعنى في كلا المرادفين. إذا قلنا تخصيص الشيء بشيء الباء هنا داخلة على المقصور يكون المعنى تخصيص المعنى لللفظ. تخصيص المعنى لللفظ. مفهوم؟ نعم سيدي. إذا قلنا هكذا يخرج عن تعريف الوضع وضع المرادف. لما يخرج وضع المرادف؟ لأن معنى المرادف لا يختص به بل يوجد معه ومع المرادف الآخر أيضا. مفهوم إن شاء الله. وإن كانت داخلة على المقصور عليه. وإن كانت الباء داخلة على المقصور عليه يكون المعنى تخصيص شيء بشيء، يعني تخصيص اللفظ للمعنى، يعني ذلك اللفظ يوجد في هذا المعنى ولا يوجد في غيره. إذن خرج عنه وضع المشترك. وضع المشترك اللفظ الواحد بدل لمعاني كثيرة. لا يقال تخصيص ذلك اللفظ بذلك المعنى، لا يقال يوجد ذلك اللفظ مع ذلك المعنى ولا يوجد مع غيره، لا يقال هكذا. لما؟ لعدم انحصاره في شيء من المعنيين. لعدم انحصاره في شيء من المعنيين، يعني ليس انحصار اللفظ المشترك في واحد من المعنيين. لمن لا ينحصر ذلك اللفظ في واحد من المعنيين؟ لوجود في كليهما. لوجود ذلك اللفظ في كلا المعنى. العين، لفظ العين موجود في الباصرة والجارية والذهب وغيرهما، لا يختص بواحد من المعاني. مفهوم؟ يعني مترادفين معنيين أتى بهما مثنيين لأن أقل الإشراك والترادف في اللفظين وفي المعنيين. مفهوم؟ إن قلت إن كانت الباء داخلة على المقصور خرج عنه وضع المرادف. لما؟ لعدم انحصار معناه في واحد من المترادفين. لما عدم الانحصار؟ لوجود في كليهما. وإن كانت داخلة على المقصور عليه إذن يكون المعنى تخصيص اللفظ، يعني اللفظ يوجد في ذلك المعنى ولا يوجد في غيره. إذن خرج عنه وضع المشترك لعدم انحصار في شيء من المعنيين لوجود في كليهما. والحاصل عندكم والحال غلط. والحاصل يعني وحاصل الاعتراض معنى تخصيص أي شيء، معنى تخصيص يوجد فيه ولا يوجد في غيره. إذن في التخصيص، في معنى التخصيص جزء سلبي وجزء إيجابي. يوجد فيه جزء إيجابي ولا يوجد في غيره جزء سلبي. مفهوم؟ والحاصل حاصل الاعتراض أن الجزء السلبي الذي يفيده التخصيص، جزء الإيجابي ليس الجزء الإيجابي، الجزء السلبي الذي يفيده التخصيص، الجزء السلبي الذي يفيده التخصيص لا يوجد في كل وضع. لا يوجد في كل وضع. مفهوم؟
إن كان مقصورا عليه، إن كانت الباء داخلا على المقصور لا يوجد في وضع المرادف. وإن كانت داخلة على المقصور عليه لا يوجد جزء سلبي في وضع المشترك. والحاصل أن الجزء السلبي الذي يفيد التخصيص لا يوجد في كل وضع. مفهوم إن شاء الله؟ خلاص. انظروا إلى عبد الحكيم قوله إن كانت الباء. ذكر السيد قدس سره في شرح المفتاح. المفتاح للسكاكي وشرحه سيد شريف الجرجاني وقال في حاشيته وقال في شرحه على المفتاح. مفهوم؟ وحواشي الكشاف، يعني وقال السيد شريف في حواشي الكشاف، كتب على الكشاف بعد الحواشي وقال في حواشيه على الكشاف. ماذا قال في شرح المفتاح وحواشي الكشاف؟ ماذا قال؟ قال هكذا: أن الأصل أن موجود هنا، اكتبوها. ذكر السيد قدس سره في شرح المفتاح وحواشي الكشاف مفعول ذكر. ذكر أن الأصل في لفظ التخصيص، الأصل في لفظ التخصيص والاختصاص والخصوص ومشتقاتهما وكل ما اشتق منها. الأصل في التخصيص والاختصاص والخصوص ومشتقاتها، الأصل أن يستعمل بإدخال الباء على المقصور عليه. الأصل أن يستعمل كل واحد منها باستعمال الباء على المقصور عليه. يعني الأصل أن يدخل الباء على المقصور عليه. مثلا فيقال اختص الجود بالزيد. الجود محصور على زيد، الجود محصور، زيد محصور عليه، دخل الباء على المحصور عليه وهو زيد. ما معنى اختص الجود بزيد؟ أي صار مقصورا على زيد، صار الجود والسخاوة والكرم مقصورا على زيد. مفهوم؟ دخول الباء في هذه الألفاظ ومشتقاتها على المقصور عليه هو الأصل. إلا لكن أن الأكثر في الاستعمال، أن الأكثر في استعمال العربي وفي استعمال النحاة إدخال الباء على المقصور، إدخال الباء على المقصور لا على المقصور عليه. كقولك خص زيد بالمال، يعني المال خاص بزيد، إذن الباء هنا داخل على المقصور وهو المال. مفهوم؟ إذن دخول الباء على المقصور عليه هو الأصل، ودخول الباء على المقصور هو المشهور. ولكن إذا دخل الباء على المقصور كما هو المشهور يجعل، يعني يضمن في لفظ التخصيص أو الاختصاص أو خصوص معنى التمييز والانفراد. مثلا انظروا إلا أن الأكثر في الاستعمال إدخال الباء على المقصور كقولك خص زيد بالمال، أن الأكثر في الاستعمال إدخال الباء على المقصور بناء على تضمين معنى التميز والإفراد، وفي بعض نسخ والانفراد، وهذا النسخ هو الظاهر. يعني خص زيد بالمال معنى تميز زيد بالمال، انفرد زيد بالمال، يعني المال خاص بزيد. ما معناه؟ يعني انفرد زيد بالمال، ليس شريك لزيد في ذلك المال، انفرد زيد، تميز زيد من أقرانه بذلك المال. إذا دخل الباء على المقصور عليه فلا حاجة إلى التضمين. اختص الجود بزيد، يعني صار الجود مقصورا على زيد. وإذا دخل الباء على المقصور بأن يقال خص زيد بالمال
يضمن خص معنى التمييز والانفراد. خص زيد بالمال، تميز زيد بالمال، انفرد زيد بالمال. فلذا يعني لأن دخول الباء على المقصور هو المشهور قدم المحشي هذا الاحتمال، قدم المحشي احتمال دخول الباء على المقصور. علة التقديم اشتهار دخول الباء على المقصور، لا كون الدخول الباء على المقصور هو الأصل. الأصل دخول الباء على المقصور عليه. انظر إلى محشي أبو الغفور: إن قلت إن كانت الباء داخلة على المقصور. أولا ذكر دخول الباء على المقصور. انظر إلى عبد الحكيم: فلذا فلكون دخول الباء على المقصور مشهورا قدم المحشي هذا الاحتمال. قدم المحشي هذا الاحتمال، احتمال دخول الباء على المقصور، على الاحتمال الآخر وهو دخول الباء على المقصور عليه كما هو الأصل. والحاصل يعني ال هنا عوض عن المضاف إليه. وحاصل الاعتراض معناه وخلاصة الاعتراض أن الجزء السلبي، انظر إلى عبد الغفور، الذي يفيده التخصيص لا يوجد في كل وضع. انظر إلى عبد الحكيم: لا يوجد في كل وضع. لمن لا يوجد في كل وضع؟ لخروج وضع المرادف على تقدير، يعني على تقدير دخول الباء على المقصور. إذا دخل الباء على المقصور يخرج وضع المرادف، إذن لم يوجد جزء سلبي في المرادف. لخروج وضع المرادف على تقدير والمشترك على تقدير آخر، يعني وخروج وضع المشترك على تقدير آخر. على تقدير دخول الباء على المقصور عليه يلزم خروج وضع المشترك. إذن الجزء السلبي وهو يوجد ولا يوجد في غيره لا يوجد في كل وضع، لا يوجد في كل وضع. بل لما لا يوجد في كل وضع؟ لخروج وضع المرادف على تقدير ووضع المشترك على تقدير آخر. مفهوم؟ فهمنا الاعتراض على مولانا جامع، على تعريف مولانا جامع. في درس الآتي إن شاء الله نجيب عن هذا الاعتراض بأجوبة ثلاثة. خلاصة الاعتراض: إن قلت إن كانت الباء انظر إلى عبد الغفور: إن قلت إن كانت الباء داخلة على المقصور خرج عنه وضع المرادف لعدم انحصار معناه في واحد من المترادفين لوجوده في كليهما، وإن كانت داخلة على المقصور عليه خرج عنه وضع المشترك لعدم انحصار في شيء من المعنيين لوجوده في كليهما. والحاصل أن الجزء السلبي الذي يفيده التخصيص لا يوجد في كل وضع. مفهوم؟ قلنا في الجواب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا لغتي